واش جبتي مازال الخدامة اللي قلت لك؟ حيت راني عييت هادشي. راه لقيتها اليوم، غتجي تخدم وغترتاحي. دابا ملي غتجي غنرتاح في هاد الدار. اييه، غترتاحي مزيان. ايوا سربي فطر باش تكون هذه اخر مرة نجمع فيها المواعن. شوفي شكون كيدق. واخا. شكون انت اختي؟ انا هي الخدامة اللي عيطتوا عليها باش تجي تخدم عندكم. ايوا شتك ضاربه الحطه، واش بغيتي تخدمي ولا تخطبي؟ انا جيت غير نخدم، خاطيني راجلك. انت بغيتي تاخدي مني راجلي وجاية مطرزه، سيري بعدي مني. هاني مشيت يا المسمومه. ناري البرد غيضربني. ناري ضربني البرد، شنو غندير؟ ما عندك ما ديري، صبري تيفوتك الحال. اولي اللي قال لك نصبر وسير شوف الطبيب، راه خد دهشر حالتي، وشكون غيصايب لك الماكلة؟ واخا هاني غنصوني عليه. مراتي ضاربها البرد، شنو غدير؟ صافي واخاكم، هاني السي الطبيب. شنو قال لك الطبيب مازال؟ قال لي خاصك تزوج مرة اخرى حيت مراتك ما غتبقاش تصايب لك ما تاكل. مستحيل تتزوجها، انا غنصايب لك ما تاكل غير تهنى. ايوا هكا مزيان. بشحال شريتي هاد الدار؟ زوينة بزاف، شريتها ب1,000,000، رخيصة بزاف، ما عرفت علاش. شنو هاد الشيء يا ربي؟ بابا راه الزيت تقادى. ايوا الا تقادات كل الخبز والماء. مستحيل. هاني غنمشي نجيبها من الحانوت. ايوا الا جبتيها شوف اللي خلصها لك. تكيس على الولد، راه باقي صغير. راه واخا صغير خاصو يتعلم من دابا ويعرف باللي الوقت صعابت. اتكيس ايوا على الولد، راه تيكبر عاد خاصو يعرف باللي الوقت صعيبة. صافي هاني تكيست، انا اللي غنخلصها لاله. ياك الشرع عطانا 4 د العيالات. هيا عطاكم 4، علاش كتسول؟ غير كنشوف الناس مزوجين اكثر من وحده والامور هانيه عندهم. ياك ما كتفكر تتزوج شي وحده اخرى؟ الا وافقتي علاش لا؟ وكتقولها بعينيك محلولين، انت كاع ما قاد على وحده. ايوا صافي سمحي لي. غنخليك تتزوج وحده اخرى ولكن تشري لي iPhone Pro Max. اواه رينالدو وما تزوج جوج، وانا اللي وعد انا نتزوج جوج. غير سمعتي iPhone وانت تبدل كلامك. شنو جابك مراتي لهنا؟ راه كنتوحم على شي طاكوس، انت اللي كتجيب لي راك داخل الحبس. غنمشي لل téléboutique ديال الحبس ونصوني لصاحبي يقول لمراتو تصايبوا ليك. صافي قولوا لمراتك تصايب لها شي طاكوس. صافي الله يحفظك تنخرج. شكون كيدق؟ شكون كيدق؟ هاكي طاكوس. شكرا لك بزاف. شكري راجلك ماشي انا.